تلاميذ السنة الرابعة متوسط، أرواح نجاوبوا على هذا التمرين الرائع المقترح بقوة للفرض الأول وكذلك الاختبار الأول وحتى امتحان شهادة التعليم المتوسط. قال لي في السؤال الأول: احسب PGCD العددين 245 و 125. Est-ce que شرط علي الطريقة؟ ما شرطش علي الطريقة، لذلك نعتمد دائما على طريقة القسمة أو سلسلة قسمات خوارزمية إقليدس. جيد، نتحدى أي تلميذ في الجزائر ما يعرفش يحسب ال PGCD. حساب PGCD العددين 245 و 125، كامل راح تلقاوه 5 ال PGCD. احسبوا لنا ال PGCD، لقيتوه 5. سهل السؤال الاول. الاهم هو السؤال الثاني. انا ما يهمنيش هنا، انا يهمني هنا لازم التلميذ تاعنا يعرف يخمم خارج الصندوق. ما تبقاوش تشوفوا هنا، شوفوا هنا، متفاهمين؟ طبعا تبسيط العدد A يساوي جذر 125 على 245. جيد، نقسم دائما على ال PGCD، لانه كنت تلاحظوا العددين اللي عطيتهم لك هنا هما نفسهم العددين هذو اللي هنا، صح ولا لا؟ بسط الكسر تاعك، يعني اختزل على ال PGCD. 125 قسمة 5، 245 قسمة 5، وش راح يعطينا؟ جذر. كي نقسموا 125 على 5 تعطينا 25، كي نقسموا 245 قسمة 5 تعطينا 49، وتساوي من قواعد الحسابات على الجذور جذر A على B، نقدر نكتبوا جذر A على جذر B. جيد، شفت كي نعود انا فاهم الدرس تاعي مليح، التمرين ما يوقف حدايا، لاش تا jamais حليت كيفو. متفاهمين؟ الاولاد تاعنا ركزوا لهم بشكل كبير جدا على الدرس، ومن بعد التمارين راح كل واحد فيكم يخدم التمرين تاعو à l'aise خلاص ويدي العلامة الكاملة وهو مقتنع بها. جيد، جذر 25 هو 5، جذر 49 هو 7. طبعا و7 على 5 على 7 عفوا هو كسر غير قابل للاختزال. ممتاز. الآن وش هي 5 وش هي 7؟ غدا إن شاء الله الأربعاء صباحا عندنا دورة في ولاية باتنة، وبعدها على الساعة 2 مساء عندنا دورة في ولاية بسكرة. وهادو أرقام الهواتف الجماعة اللي حابة تجي تراجع معنا مراجعة في المستوى العالي للفرد الخاص بالثلاثي الأول. عندنا نشرح جميع الدروس ونزيدو نحلوا مراجعة في المستوى العالي. كي نخلصوا خلاص نعطيك ملخص للأربع مقاطع الأولى، يعني مقطع الأعداد الطبيعية والأعداد الناطقة، مقطع الحسابات على الجذور، مقطع خاصية طالس، ومقطع طبعا خاصية فيثاغورس والنسب المثلثية والعلاقة بين النسب المثلثية، جميع الأفكار الموجودة فيها، لأنه طبعا في خاصية فيثاغورس إلى آخره رايحين الأولاد نزيدوا نتعمقوا كثيرا ونقراو زوج دروس زايدين par rapport اللي قريناهم في السنة الثالثة متوسط. المراجعة تاع غدوة ولات فيها خير كبير إن شاء الله، بربي شراح نبسطوا لكم مادة الرياضيات كامل تخرجوا فاهمين. اللي حابين يحضروا معنا هام أرقام الهواتف، طبعا عندنا 05 تحية الناس باتنا، وعندنا 07 تحية للناس بسكرة، فيها خير كبير إن شاء الله. كان معكم المعلم زكريا، سلام.